السلام عليكم، بسم الله. نبداو كاملين بالصلاة والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتلقاكم هاد la vidéo بصحة وعافيه يا ربي، امين. في la vidéo تاع نهار اليوم غادي نشارك معكم وصفه تاع كالامار محشي 5 secs. تكوني وجدتيه، تقدري تقولي تنجمي ديريه الدقيقة التالية، surtout الخدامات اللي ما عندهمش الوقت وكاع، في رمشه عين يوجد ويجي من اروع ما يكون، يجي بنين بزاف بزاف. راكم عارفين calamar déjà بنين، وغادي نديره بالصلصه الحمراء. نبدا la vidéo تاعنا على بركة الله، بسم الله. هنا غادي نوجد الحشو تاع الكالامار تاعي، غادي نديره بالكفته الحمراء. تقدروا ديروه بالكفته تاع الدجاج عادي. هذوك les morceaux تاع calamar surgelé، هذا calamar congelé ماشي frais. غادي نجيب كمية تاع كفته حمراء. هذا البنات اللي راني نوري لكم فيه هذا épices spécial تاع السمك، ما نحكي لكمش شحال بنين، déjà الريحة تاعها هبال. les épices اللي فيه جايين fumés مدخنين، ريحتهم هبال، جاي épices هبال هبال. هنايا جبت كمية تاع كفته تاع بقري، درت كمية تاع بصل، نص حبه متوسطه بصل مقطعه مربعات صغيرة، وزوج فصوص تاع توم مرابيين، شوية معدنوس، شوية قزبر، ودرت مغرف صغيرة سكنجبير، مغرف صغيرة بابريكا، مغرف صغيرة كمون، ودرت مغرف كبيرة تاع روز. ما كثرتش الروز باش ما يشربليش كاع البنه. ودرت شوية حرور وشوية من هذاك ال épices تاع السمك وشوية قرفه، وغادي ندير شوية ملح ونزيد عليهم حبه بيض ونبقى نخلط فيهم حتى يتجانسوا، ومن بعدك نزيد عليهم la chapelure. كي الكفتة تاعنا ما توليناش جارية، تكون زعما مليحة حاكمه روحها، ماشي نيبسوها ب la chapelure. البنات دوك تشوفوا الكمية اللي درتها تاع la chapelure. نحبس هنا درت وقيله على حساب كمية تاع 3 مغارف كبار هكا وقيله تاع la chapelure. نقعد نخلط فيهم كي نشوفوا الكفتة تاعنا ما بقاتش جارية، ان نبقى نحشي في الكالامار تاعي كما راكم تشوفوا. ولا اسهل حشو ولا اسهل، وما نحكي لكمش البنه شحال يجي بنين. قلت لكم تقدروا ديروا الكفتة تاع الدجاج تاني، كل وحده ودير الحشو اللي يعجبها باللحم اللي يعجبها. تقدروا ديروا تاني حشو تاع les fruits de mer، crevettes، sépia وكاع مقطعين وتحشوهم. انا فضلت ندير الكفتة. هنايا بعد ما جبت كملت التخلاط تاع الحشو تاعي تاع الكفتة، بديت نعمر فيهم البنات. الكالامار ما نعمروهش حتى اللي يبغي يطردك، parce que déjà الحشو غادي يزيد كيما نقولوا يتضاعف الحجم تاعه، وغادي الحبة تاع الكالامار تاعنا تجي déjà شاده روحها. تشوفوا راهي تبان مرخيه، بصح لا، هي من بعدك حبه تاع الكالامار خاطر غادي كي طيب غادي تصغار. c'est pour ça ما نكثرولهاش الحشو، نخلو البلاص وين الكفتة تزيد تطلق روحها، وين الكالامار من يصغر يلقى البلاص. ومن بعدك هنايا نبلع الفم غير بال cure-dent. كل وحده تبغي تبلعي بالبرا والخيط، بلعي بالبرا والخيط. انا بلعت غير بال cure-dent، ما تحلوليش، طابولي bien. نحشيهم كاع كيما راكم تشوفوا. ناكدوا ما نعمروش الكالامار تاعنا حتى اللي يبغي يطردك، نخلو الوسع للكفته ونخلو الوسع للكالامار تاعنا من يبغي يصغر. واكيد تقدروا ديروا تاني calamar frais عادي. انا درت surgelé parce que الحوت هاد الايامات ما راهش كاين الحوت شباب في ال marché، ايا وكانوا جايين ضياف، درت شريت surgelé ودرته عادي. parce que des fois كي يكون دايرة programme وما نلقاش ديك الحاجة نبغي نهبل، يخصني ندير ديك الحاجة اللي راني déjà مبروغراميتها، خاطر déjà قعدت ايامات باش خممت شندير داك النهار، راكم فاهمين. ايا سما كيما لقيت عليها وين، قلت للزوج تاعي، قلت له غير جيبه لي surgelé، قلت له معليش. ايا وجابه لي، وال prix تاعه grave راه زاد ال double تاع ال double تاع ال prix تاعه العادي، بصح معليش كاع هكا. وعجب les invités تاعي، هبلهم، عجبهم، جاهم بنين بزاف بزاف، معليش ماشي خسارة فيهم. هنا هذيك الكفتة اللي بقات لي درتها كويرات باش من بعدك نديرها طيب في la sauce. هنايا جبت ال plat تاع البايركس تاعي اللي غادي نطيب فيه الكالامار تاعي، غادي نطيبه في الكوشة، ما غاديش طيبة في الطاجين، parce que كانوا الحبيبات تاعي، انا كان ماذا بيا نطيبه في الطاجين تاع الطين يجي هبال، بصح الحبيبات كانوا كبار على الطاجين تاعي، طيبته في الكوشة عادي. درت هنايا زوج حبيبات كبار تاع طوماطيس رابيتهم، تقدري تطحنيهم في الروبو، انا رابيتهم في ال râpeuse الرقيقة ماشي الغليظة. ودرت مغرف كبيرة ماشي معمره تاع طماطم مصبره، tomate concentrée، درت شوية سكنجبير، شوية بابريكا، شوية كمون، وشوية حرور وشوية ملح، نخلطهم، نزيد عليهم كمية تاع ماء، واحد على حسب زوج غرافه دوك تشوفوا. ونديرو دوك الحبيبات تاع الكالامار تاوعي. نديرهم ونغطي بال papier aluminium، وندير البلاطو هذا تاعي في الوسط، ونزيد له الغاز. البنات ما نقصولهش الغاز parce que ال calamar ما يطولش في الطياب، وباش يجينا la sauce تاع قادنا مع الطياب تاع ال calamar direct. انا درت زوج غرافات تاع الماء، والماء يكون حامي de préférence، ودرت الكالامار ودرت ال papier aluminium وخليته يطيب على نار قاويه. انا ال four تاعي ventilé، سما شعلت من تحت ودرت ventilateur، نار قاويه، ودرت له الومنيوم نص ساعة وجبدته باش نقلع له ال papier aluminium وندير له ديك الكفتة. الكفتة ما نديروهاش دروك parce que الكفتة ما طولش في الطياب. نجبد نقلع الالومنيوم وندير الكفتة ونعاود نرده في الكوشة، بصح على نار قاويه و four ventilé، بصح ما نديرش papier aluminium، نخليه عريان باش الكالامار يتحمر و la sauce تاعنا تولي خاطره. هنايا بعد ما قلعت ال papier aluminium، شوفوا عاودت درت الكفتة ورديته من la sauce، شوفوا كيفاش اختارت ولات الله الله عليها. ça y est c'est bon، قلعته وهذا راني هذا في الصحن تاع التقديم. شوفوا هنا بعد ما جا الوقت تاع الفطور قدمته، درت la sauce من تحت وقطعت الكالامار تاعي على شكل شرائح كيما راكم تشوفوا. شفتوا وصفه ولا اسهل و rapide، 5 5 تكوني كملتيها، ما فيها لا خدمة لا حتى شي حاجة، ما فيهاش même pas الماعين بزاف. كيما راكم تشوفوا درت هذا الطبق الرائع اللي هو كالامار محشي بالصلصه الحمراء، ونقول لكم صحة فطوركم وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. ان شاء الله تكونوا استفاديتوا من هذه الوصفة، تكون عجبتكم la vidéo. لا عجبتكم la vidéo والوصفه خلوا لي like ودعموني ب les abonnements، وخليتكم على بركة الله الى الفيديو القادم ان شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.